الاخوان، السلام عليكم. بالنسبة اللي عندهم les Mercedes، les C300 كاع، تقريبا toutes les Mercedes، هاد les Mercedes هادو sont équipés بواحد la batterie اللي هي la batterie auxiliaire ولا la batterie ديال ال mémoire. خاطي la batterie الكبيرة هذه كتكون soit كتكون اللور، soit كتكون تحت tapis ديال ال passager في الطوموبيل، sinon كتكون في la valise اللور. الا كانت la batterie عندك القدام هنايا، كاين ال quatre positions وكاين اللي ما فيهمش quatre positions، juste front wheel drive، كتكون la batterie القدام. هاد la batterie هادي c'est vraiment important. المرة كتاخذ ديك codes défaut، défaut ديال l'ABS، GPS ما كيبقاش هاد la mémoire، start and stop ما كيبقاش خدام. بزاف ديال les signes كيعطيهم قبل ما يموت. وفي الطابلو كيعطيك طابلو في يعني batterie صغيرة في ال tableau de bord ديالك. sinon الا كانت vraiment comme غير عيانه ما مسالياش، بعض المرات الطوموبيل ما تبقاش تزيد لك. oui، تي affecter l'électronique ديال الطوموبيل. علاش؟ الدور ديالها هذه شنو هي؟ الدور ديالها هي كت alimenter la mémoire ديال الطوموبيل، وملي كنحيدوا ال batterie الاخرى هذه كتبقى ت alimenter l'immobiliseur، l'instrument، يعني ال tableau de bord وكلشي خدام بهذه، هي اللي كتشد لهم ال mémoire. donc هذه كتبقاش بغات تزيد ليها، كديماري ملي تشقلها ما كديماريش، ديماري ما ديماريش. les codes هما les codes communication بين les modules. فاك اللي عنده هذا المشكل هذا بدل هادي، tu auras pas de problème. En plus que ça، كاين واحد ال bulletin technique ديال مرسيدس عليهم اللي كيشرح le pourquoi، le comment او les codes. je pense les codes 220 002 هو اللي معروف بهم. وهذا هو ال plan، ما تبدل حتى pièce vraiment حتى دير un diagnostic وتقلب واش هادي مزيانه ولا لا. هادي soit كتكون في la valise في واحد البواطه صغيرة بحال ما هادي كتكون في la valise بواطه صغيره، كتكون هنايا من تحت ال tapis، تحت ال tapis كتكون، sinon كتكون لقدام، يعني في بلاصة ديال ال passager. هذه surtout 2014، 2015، 2016 plus كتكون هنايا تحت من ال tapis. لا، viens viens، je vite vite. كتجرى ال tapis هذا، كتجرى ال tapis هذا حتى هو و كتحيد هذا la femme هذيك. normalement تيكون هنا la batterie auxiliaire في la plupart des modèles، mais des fois ما كيديروش هنا وكيحطوه اللور، حيت هادو تيخصهم batterie كبيره. هذا هو ال plan. فكاع صحاب مرسيدس، ملي كيبداو عندك des problèmes في الطوموبيل وعندك les pièces comme مزيانين، diagnostic puis remplace ta batterie. هذا هو ال plan.